السلام عليكم خويا، بسم الله ما شاء الله. نسمعوا ال chant تاع الطائر هذا، الله يبارك مقنين. ما شاء الله، الله يبارك خوتي. الياس مولسيالو خوتي، راه يقول اخوكم الياس مولسيالو، راهو معروف هنا في الحراش، الله يبارك.